حنا شوف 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 اخويا، حنا باش نشرح لك، تكوين عصابة اجراميه كاينه في ال marché. واش الدولة باغا الفلوس؟ واش الدولة باغا الفلوس؟ الفلوس كاينه في ال marché باش يبنوا التيرانات. راه كيقسم المدير وعبد الرزاق. انا بوحدي مواطن كنخلص 3 المليون. والتاجر كيخلص 3 المليون يوميا. شوف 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 اخويا، الليمون حنا كنخلصوا 36 ريال في الحجر، l'avocat كتخلص ب 36 في الحجر، كتخلص ب 60 ريال، وكيجيو البراوات معاها، كيجيو البراوات معاها من التحت البراوات. المدير مجرم. انا باغي نتعتقل انا والمدير مع الفرقة الوطنيه، انا باغي نتعتقل معاه هو عبد الرزاق والمدير، باغي نتعتقل معاهم. اللي كيقول كلام الحق هذا. خلص 3 المليون الدولة يوميا. عبد الرزاق كان عريان، واش عامين صاحبي دار فيها ثروة هائله، او ثلاثة الماكز. المدير كيركب الكاميرا وكيعطيها لعبد الرزاق. المكازا العيانه. المكازا ب 500 مليون. 500 مليون هي العيانه.